صديقي كوراي. يا أخي لا تزعل. صديقي كيفك؟ عمرك كله تنمر، أخوي للحين مريض. ممكن يمديكم تشوفون لي المريض الحين؟ كوراي أنا ويني؟ باب لازم نلقى خطة حق نذبح ويلر. أهلا شباب، معكم نسيم. رمضان مبارك عليكم وعلينا يا شباب، وتقبل الله صومكم، وشكرا. انتظرون حق الحلقة القادمة، وادعمونا باللايك والاشتراك. يلا مع السلامة.